الصغيرة بينقص إيه؟ الإيمان عمن لم يرتكب صغيرة. ماشي كده؟ يعني فلان جوال البصر للحرام، ما هو النظر إيه من الصغائر ولا إيه؟ بس اوعى تتهاون بيه. ماشي كده؟ اصرف بصرك، يعني لا يتعادل مع الزنا، هو زنا النظر البصر، لكن مش زي إيه؟ زنا الفرج، أعوذ بك اللهم من الوقوع في هذه الكبائر. ففلان أحيانا يضعف فينظر، لكن فلان آخر يتقي الله ويعلم أن الله رقيب، ويعلم أن نظر الله عز وجل إليه أقرب من نظره هو للمنظور إليه، فبيغض البصر. هل يستويان؟ الإجابة لا. هذا الذي ارتكب بعض الصغائر بقدر ارتكابه للصغيرة بينقص إيه؟ الإيمان. إن كما تعلمون في تعريف الإيمان عند أهل السنة أنه قول وعمل واعتقاد، يزيد وينقص. قول وعمل واعتقاد يزيد وينقص. كنا ذكرنا في تعريف الإيمان كم نون؟ مين اللي قال 5؟ ما الآن لازم يذكرها. من يذكر ال5 نونات في تعريف الإيمان؟ الشيخ رياض. يلا. 1. قول باللسان. هات من الأول بقى، من تحت، هات من جوه. اعتقاد بالجنان. تصديق بالجنان اللي هو القلب، ده أول نون. عمل باللسان. قول باللسان. نطق باللسان، النون الثانية. عمل بالأركان. بالجوارح والأركان، الثالثة. يزيد بطاعة الرحمن. أيوة كده، يزيد بطاعة الرحمن. وينقص بطاعة الشيطان. الله أكبر، ينقص بطاعة الشيطان. شو ده الإيمان عند أهل السنة؟ كام نون دي؟ 5. يعني ممكن كده يا شيخ فداء أنت والشيخ رياض تقعدوا في ال5 نونات دي تعملوا سلسلة النونات ال5 في تعريف الإيمان، وتتكلم بقى كده عن تصديق القلب، وهتخش في تصديق القلب عن قول وعمل القلب، كتنتقل للسان، نطق اللسان، تتكلم عن قول اللسان وعمل اللسان، وكده تخش عن الجوارح والأركان وهتتكلم عن عمل الجوارح والأركان، وبعد كده عن الزيادة والنقصان. الله، تاخد معاك بقى كده. شوف إيمانيات يا شيخ محسن لما تروح كده سورة سباق كده وتديهم باللغة الألمانية، اشتغل في الإيمانيات دي وربي بقى على العقيدة الصحيحة. أي تعريف الإيمان؟ تصديق بالجنان يعني القلب، نطق باللسان، عمل بالجوارح والأركان، يزيد بطاعة الرحمن وينقص بطاعة الشيطان. فالصغائر تنقص الإيمان على قدر اقترافك لها، على قدر نقصان إيه؟ إيمانك وعدم كماله، عدم كمال الإيمان. واضح؟ فدي مهمة جدا تفهمها. أفنجعل المسلمين كالمجرمين ما لكم كيف تحكمون. ده قال لك المسلم مش ممكن يكون زي المجرم الكافر، كذلك المسلم نفسه ده الطائع مش زي العاصي، ولا إيه؟ زي ما أنت تقول كده واحد طائع لله عز وجل منيب إليه، بيأدي الفرائض، يحرص على النوافل، وبيبعد عن النواهي ويجتنب المنكرات، ويعف نفسه عن الصغائر ويجتنب قدر المستطاع. مش ممكن نسويه مع إنسان مفرط يتهاون في الصغير. ماشي كده عادي، زي ما قلت مثلا اللي يقعد مثلا ينظر في الطرقات، أو اللي يسلم على امرأة لا تحل ويقول لك إنما الأعمال بالنيات وأنا قلب أبيض، أنا يعني ما أقصدش، يعني فيها إيه لما أسلم بإيديا مثلا. ماشي كده، مشكلة خطيرة جدا. غيره لا، غيره بيعف عن هذه الأمور لأنها مقدمات للوقوع في الكبائر، فبيبعد عن كل مقدمة، بيبعد عن كل ما يؤدي للوقوع في الكبير. ماشي كده، صيانة لنفسه وطاعة لربه عز وجل. فمش ممكن ده نسويه بإنسان إيه؟ بيتهاون في باب الصغائر. أنا قلت لك قبل كده لو تفتكر في باب الطاعات لما اتكلمنا في الأصول، كان الإمام الشاطبي رحمه الله تعالى يقول جملة عجيبة جدا، يقول عن المندوبات أنها سياج للفرائض والطاعات. المندوبات سياج للفرائض والطاعات. إزاي الكلام ده؟ يعني ضربت لك مثال، أذكر مثلا حضرتك في مقام الصلاة حريص جدا
إن أنت تيجي قبل المؤذن ما يأذن للصلاة. ليه؟ عشان تحقق السنة في ترديدك مع الإمام مع المؤذن، وبعد كده تصلي على النبي، وبعد كده تسأل الوسيلة للنبي، وبعد كده تصلي السنة باطمئنان بين الأذان والإقامة وتقعد تدعو ربك. ماشي كده؟ فاللي بيفعل هذا هل ممكن تفوته تكبيرة إحرام في فريضة؟ ها؟ لا. ليه؟ لأنه بيجي قبل النداء فحريص دايما، فمش ممكن تفوته الفرض أو يفوته ركن في الفرض. بخلاف بقى واحد تاني عارف مثلا إن أذان المغرب الساعة 8:30 وفي المسجد بنقعد 10 دقايق بين الأذان والإقامة، يعني بنقيم الساعة 9 إلا تلت مثلا، فيجي هو الساعة 8:30 يكون في البيت، يقول لك أخش دورة المية وبعد كده أتوضى. ماشي كده؟ فخد ال10 دقايق فين؟ وهو خارج بقى عشان يدرك الصلاة. ممكن واحد يقابله في الطريق، السلام عليكم مش عارف ايه، يجي يلاقي الشيخ الحاج وشطيط خلص صلاة المغرب. اوه، ايه اللي خلاه المغرب فاتته؟ ان هو تهاون في ايه؟ في المندوبات. هو لو كان جه بدري ماشي كده زي الاول الحريص على المندوبات مش ممكن يفوتوا ايه؟ الفرض. ليه فاتوا الفرض؟ في اسباب، ان هو تهاون فين؟ في المندوب. وعلى نفس النمط كذلك في الجهة الأخرى بقى في باب الكبائر في حوالين منها مقدمات، صح كده؟ هي الصغائر. من اجتنب الصغائر لا يقع في الكبيرة، إنها سياج للكبيرة. إنما اللي يقرب من هيحصل إيه؟ هيقع لا محالة، صح كده؟ إنه فرط. واحد ما بينظرش، غض البصر، ماشي كده؟ إيه كمان؟ وما بيقرأش ما يثير الغرائز، وخد بالأسباب الشرعية عشان يغلق الباب وتزوج. نشوف من عظمة التشريع ده يا جماعة، عندما ينهاك عن أمر يضع لك من المقومات التي تعينك على التنفيذ. الله تعالى قال: كل المؤمنين يغضوا من أبصارهم. وغض البصر صعب قوي، ولا إيه؟ خاصة ما شاء الله شباب كده ما شاء الله الطاقة فيه ثائرة، ها؟ وجي أوروبا كمان وحيته سودة، ها؟ هيغض إزاي ده؟ صح؟ هيجد مشقة وصعوبة. يمكن أنا عشان الشيخ قاعد في المسجد وساكن جنب المسجد ما بشوفش، إنما اللي في الجامعة ده يا عيني الله يعينه. ها؟ واللي بيخرج يحوس يمين وشمال، مشكلة خطيرة جدا. طب ده الإسلام بيقول لي غض البصر. يقول لك أيوه، ما ده التشريع بقى من أحكم الحاكمين. الذي نهاك وأمرك باجتناب النظر للحرام وضع لك من المقومات والأسس ما يعينك على ذلك. يا معشر الشباب، من استطاع منكم الباءة فليتزوج. لماذا يا رسول الله؟ لأنه غض البصر، هيعينك على غض البصر لما يكون عندك زوجة، ماشي كده؟ وكمان هتريحني أنا، مش هتتعبني كل شوية يا شيخ يا شيخ إنما لما يكون متزوج يبقى قفلنا الباب ده عشان نبقى رايحين جايين، ها؟ ولا إيه يا أمين؟ فيجي النبي يقول لك أهو: فإنما غض للبصر وأحصن للفرج. الله، يبقى يجنبك الصغيرة والكبيرة، ماشي كده؟ يبقى عليك أن تبادر وتاخد بالأسباب عشان تعان على غض البصر وعلى حفظ الفرج. فشوف عظمة التشريع، ما في نهى عنه الإسلام إلا وضع في المقابل ما يعينك على التنفيذ. سبحان الله. شوف كده معظم النواهي تجد دايما في إيه؟ حصول النجاة في مقابله وما يترتب من ثواب على تركها. واضح؟ وده من عظمة التشريع. فالتشريع من من؟ من الله. ألا يعلم من خلق هو اللطيف الخبير؟ بلى. فأنت لما تبعد عن الصغائر لا محالة لن تقع في الكبائر. إنما بقى اللي يخش على الصغائر ويتهاون لا شك إنه إيه؟ هيقع. كالراعي يرعى حول الحمى
يوشك أن يرتع فيه، أو كما قال الحديث الحلال بين الحرام وإيه؟ باين. أنت عارف الحمى؟ الجماعة اللي عندهم أراضي زراعية أو كده بيكون لها حدود. يعني حضرتك لك قطعة أرض هنا وجارك له قطعة أرض ملاصقة لك، بتعملوا حاجة اسمها إيه؟ الحمى، اللي هو الحدود. ماشي كده، البعض يروح حاطط حتة حديدة في الأرض كده علامة، ماشي كده، أو إذا كانت أرض زراعية يعمل لك زي مثلا شيء مرتفع كده إن ده الحد بتاع أرضي ودي أرضك. واحد بقى حضرتك يا شيخ محسن الأرض بتاعتك أهي ودي الحد أهو، تروح جايب الغنم بتاعتك ترعى في الحتة دي عند الحد، ها؟ إيه اللي يحصل؟ لازم غنمة تروح رايحة على الناحية التانية تاكلك من أرض جارك. ماشي كده؟ ولا إيه؟ كذلك برضه إيه اللي يوديك أنت تمشي عند نهر الزار في الصيف ده وتتفرج على اللي أنت عارفه؟ في إيه بقى عند نهر الزار دلوقتي؟ مين يعرف؟ في بط؟ كده كده. يقول لك في بط. واضح؟ فأنت ما تروحش هناك إلا ضرورة ملحة. إنما واحد راح يحوس فين دلوقتي؟ على البط. أيوه. فطبعا نهر الزار في أوروبا والدنيا حر، يعني في ناس ناسية هدومها في البيت. ماشي كده؟ هي الدنيا حر نسيت هدومها وخرجت. أنت إيه اللي وداك تتفرج؟ أولا نظرك للحرام، أولا من شؤمه حرمان العلم، أدي واحد، ظلمة في الوجه، اثنين ضيق في الصدر، إغلاق في القلب، غير النكد بقى تقعد تخبط في البيت طول الليل والنهار لأنك أنت اللي نظرت لما يثير الغرائز. واضح؟ فعشان كده بقول لك ده سياج ابعد عنه خالص، ما ترعاش هنا، ابعد عن كل مقدمة قربك للحرام. ماشي يا جماعة؟ فاوعى تتهاون في أمر الصغيرة، إن من أسرف فيها وقع لا محالة في الحرام. نسأل الله تعالى السلامة، اللهم آمين. يقول: وإلا فالمؤمن الذي يفعل الصغيرة هي مكفرة بفعل الحسنات واجتناب الكبائر، لكنه ناقص الإيمان عمن اجتنب الصغائر. فمن أتى بالإيمان الواجب ولكن خلطه بسيئات كفرت عنه بغيرها ونقصت بذلك درجته عمن لم يأتي بذلك. الله، يعني الصغيرة اللي انت بتقترفها الحسنات هتكفرها، لكن إيمانك ليس كإيمان إيه؟ من عف وترك الصغير. هو أعلى منك منزلة وأعلى منك